الرفق بالحيوان. يلا صور. والله العظيم ما نأذيك، ليش ما تجينا؟ ليش؟ صور صور شنو تبغى. ليش ما تجينا؟ اخوان جاي نكنك عن نص ساعة وفصلت. خلصت النص ساعة خلصت. قررنا نشغل هاي الأغنية. منين نجيب نت هسه؟ خلف الله على ال Earthlink. أنا بعد هاي فاتح يوتيوب. هذا حالنا من خلصت النص ساعة. صورة ما تجي الطيبين. ايه لا، سوي حركات جديدة ما مطروق اكون ولا واحد مسوي مثل هاي الحركات، شلون؟ حركة جديدة؟ ايه بس دير بالك الاستاذ وراك. يلا راح. لا هاي مسويها. يا ما تجي الطيبين. ايه حركة شبيك؟ راح يطق البطل. ايه هاي ما مسويها، يعني ما صاعدين عليك. والله حلوة، جيل الطيبين مسوين هالحركة. يابا اذا وقعيت او على اموت ضحك. ما تجي الطيبين؟ ايه بس تهيدك تهيدك واخر ايدك. هاي صدق ما جيل الطيبين. ترى والقرآن انا امكانية. ايه يلا يلا لا يشوفون الكاميرات، الكاميرات حسن، الكاميرات. ها على الحاوية. شوف الجهاز، هاي الكواليس مالتنا. هاي حسن راح يجي هنا ابو هذول هذول احنا هذول. شوفوا ها احنا دائما نجي هنا من الرؤساء انا وحسن بالحديقه نصور وحدنا براحتنا حتى لا نضايق واحد، مو صح طلاب؟ شوف شلون نراعي مشاعركم. يعني احنا ماخذين الحيطه والحذر. اللي تطلع. يريد يصور واحد. يلا راح صور، خله صور. ام لا. يلا يصور. شو السؤال يا ابني؟ جاي يسجل ترى موبايله. ها شوف. والله جاي يعد العداد هذا. ترى ما تبين. جيجي جيجي نيني نيني جيجي جيجي نيني. عاد التصوير عاده بابا، هذا موبايله جاي يسجل. والله منظر وراه. شوف وجهه اجى. شباب هذا المقطع صمموه خلوا عليه نغمة مراد. ايه وبعدين شو وراها؟ كام جلوس جلوس جلوس. ها دقيقة من وقتك يضحك على حسن، هذا التصوير كان خلي موبايله هنا صورت لكم. ها دق عليه واحد وما حفظه، تيه حتى الطرغاء والله الطرغاء التصوير بس هو حلو، يعني جاي يصور دق موبايله سوى فد حركة كلش ضحكني. واللي راح يخبر هذا دق عليه رزله. ها شو راح تقول له بالله؟ سهل. غير يفتح خط؟ يعني دق عليه يرمش، دق عليه ما مغوشه يفتح خط. مغوشه الكاميرا مغوشه. هلو حبايبي، طبعا اليوم انا وحسن طبينا المجمع مال جامعه واسط، فمن طبينا صار ازدحام. يابا شكو لقوا بنيه هيك كاظ الموبايل وتصور على الجامعه هاي اللي صايره بنص المجمع. صديق كذي ايش بيك البنات؟ ترى طوختنها. بعد ما عندكم رايه بالبيت؟ كظيت المرايه مال المجمع وها هيك ورحت خليتها على ال story ما نغمه. تفكر باللي يطبون. زين والازدحام؟ ساده نص الطريق. والله بعد لا تسويها.